لا تقلي خاطرك غير شكل. مبسوط كثير لك فصعون؟ يا سيدي هلا رح يضربنا رقم ما بيرحم. معلم إذا ما بدك تنفذ الشرط خلاص ما في مشكلة، أصلاً هي كلها لعبة. لا يا طيب لا، مو رائد عنابة اللي ما بينفذ شروطه. قديش بدك تراهن؟ مليون. مليون؟ مليون؟ لو عرفان هيك كنت حطيت التأمين من جيبتي. 10 مليون على البايرن.